السلام عليكم مشاهدينا الافاضل، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا بخير. Bon l'équipe، قبل ما يبدا la vidéo ما تنساوش الاشتراك في القناة وتضغط على الجرس. قبل ما يبدا la vidéo ما تنساوش تكتبوا في التعليقات شكون حابين تشوفوا الفيديو المقبل. قبل ما تبدا la vidéo ما تنساوش l'équipe تصلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا لا يا اخو، شنو صاحبك حطني بلي زعما انا درت على الناس، راك حاطني بلي انا درت على الناس كي نقول عليهم بلي زومل، صح زومل يا خو، زومل زومل، j'assume. ولو كان تلقى في وجه نقول له انت زامل. هما واش يديروا؟ هما يشروا عليا، راك شايف؟ خطرة شفت واحد ال live تاع واحد الزامل مع زوج زومل قاعدين في live، اي يبداو يشروا عليا، ما كاش sujet، ما كاش. انا حكيت لك دوكا امريكانيه، حكيت لك فاش ديروا دراهم، حكيت لك على امريكان، حكيت لك على ضحكنا على الغناء، ضحكنا درنا بزاف. شفت live جاز يقعر، هضرنا على القهوة، هضرنا على الحكايات، فاهم؟ ما كاش sujet يا رباك، ما عندوش sujet، يحكي غير على القمرجي، ما عندوش sujet خو. قاعد هكا في live، قاعد هكا في live. Bon l'équipe، انا ندير اخوتي غندير لكم محتوى مهدف، لا ولا حتى ديروا عليا حمله. لا خليني مراد، خليني نحكي له، ولا ديروا حتى اللي ديروا علينا حمله باش بارطاجونا. شت انا دوك انت راك تخمم في punchline باش تكلاشيني، باش تبيكيني، باش تنقزني. انا ما نحتاجش انا نبقى نخمم لك، انا نحط تصويرتك ونقول عليك زامل. والله انا ساهل في انا تتخدم لي راسي انت مقول، نحط صورتك هكذا ومعنقك في التصويره نقول لك بلي تزامل، راك تشر عليا. انا ما نعيش كاع، انا عياش وما نحتاجكش كاع في حياتي شغل، والله ما نحتاجك في حياتي. نبقاو زعما نشرع ونخير في سطر تاع غنية. زكي اربي ثاني، زكي اربي يخير في سطر تاع غنية وراح خرج الدرع تاع يوتيوب، يا ربك الدرع تاع يوتيوب مازالك الناس تزوخ بالدرع تاع يوتيوب، تمنية كبيرة الدرع تاع يوتيوب، حديدة يعطوها لك كي تقفل 100,000 دولار، 100,000 abonnés، كما تقود خو. برك تهدر فينا صاحبي. هادي بكري كي كنا نديرو les podcasts على القتالين في الجزائر، المهبولين في الجزائر، كانوا يعطونا درع تاع حديد، درع تاع حديد هكذا ونفرحوا به. رحت خرجتهم حطيتهم في الطوموبيل وتخير في السطر تاع الغنية وغنوضت الطوموبيل واكتيفيت البلوتوث مع الطوموبيل. دقيقة، واكتيفيت الطوموبيل واكتيفيت البلوتوث مع الطوموبيل والسمير هذاك ويا حسرة، وحطيت story وكونسوميت les méga، كونسوميت les méga تاع الانترنت. اوريدو نتاعك في البلاد مقودة، اوريدو كونسوميت اوريدو شكوبي وريح ريح زعما تشرع عليا. انا نحط تصويرتك نقول عليك تزامل، انا نعياش كاع، ما وليتش نقول عليك زامل، والناس ولا تعرفني، ولا تعرفني يقول هذا زامل، ندير له غير هكذا، ما وليتش même pas شقوة خوتنا، ما تزيدوش تشروا هذا زعما تحسوا راك في ال rap game، ما تشراش. زامل زامل صاحبي، زامل زامل، نقطة إلى الصدر. علاش نبقى أنا زامل؟ ولا عجب ولا ما عجبتكش راك حاب طابيني طابي لك ونضربو، أنا نبقى نشر عليك؟ والله ما عندي الوقت باش نشر على واحد، وأنا إنسان clarinette، أنا شفاف، أنا تقسيني ولا بلا هذا زامل، هذا اللي الزوم، هذا زامل، هذا اللي الزوم، simple، ما نعياش كاع أنا. سيد أحمد القمرجي لمحاربة التفاهة، لمحاربة زومل، كاين التافهين وللزوم، والله كاين يبان التافهين وللزوم. الحمد لله ربي فتح علينا صاحبي، الحمد لله. والله أنا كنت نحللهم، دوك نعطي لك قصة تاع سيد أحمد، نعطيك قصة تاع سيد أحمد، نعطيها لك، مديها ما يعطيك حتى واحد. من القلب هذه. راني صاحي، راني في داري، راني bien. Excuse me، نحكي لك صاحبي قصة كيفاش صاريه. سيدي احمد جا من المديه. سيدي احمد ما كانش كاع نديسيدي يبدا les vidéos، ولا ما كنتش كاع نبدا نديسيدي نبدا ندير les vidéos، ما دايرهاش كاع في راسي، ربي يرزق وخلاص. كنت نضحك ولاد حومتي في ميسنجر، في story تاع الميسنجر في الكورونا. ولاد حومتي عندي 30 vues، نحكي لهم هكذايا امورات تاع الحومه، نديرهم les vidéos هكا، نحب نضحكهم، يبداو يرياجوا لي في story، نبدا نضحك معاهم، نكسر معاهم. اقسم بالله واحد العام وانا هكذا. من بعد واحد حكم les stories تاوعي ورماهم في تيك توك، طلعوا ال compte ولا 23 K، عطاهولي، قال لي كمل، قال لي والله غير الناس تكومونتي لك طرطق. كملت بالعقل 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 بالعقل، الحمد لله شعت، جبت chiffre شباب. وعرة تكون comédien شايع في شعب راح وحاب كاع يكون كوميديان، الشعب كاع حاب يولي يضحك ويحب يولي tourner، كيفاش حتكون مفضل فيهم؟ فاهم؟ قودة منافسة شرسة صاحبي. حنا بلادنا ما كاش اللي ماهوش مقود وما يضحكش، كيفاش تكون المقود تاع المقودين؟ فاهم؟ طردقت الحالة انتيك، بدا les vues بداو كدا منا، بصح شنو ما نعرفش، ما نعرف والو. هيا بديت نشوف في les influenceurs في البلاد، les influenceurs في البلاد عندهم des complots في les réseaux، des complots بلي des complots، ال complot تاع وهران، ال complot تاع بليده، ال complot تاع Alger، ال complot تاع الشرق. كاين واحد برك من مديه، واحد برك في مديه. زعما لو كان يشوفوك تمشي هكذا تقولهم زعما هكا في الطريق، تقولهم bonsoir l'équipe، j'espère que vous allez bien، راني bien الحمد لله l'équipe. عباك لو كان تمشي هكا في مديه يحسبوك مهبول، يغيظهم، تشفيهم تشفيهم. معايا صاحبي. ايا قلت ندنا الجيراني، ندنا ال groupe تاع البليده، دنيت ال groupe تاع البليده، حبيت نبرونشي معاهم نولي في ال complot تاعهم جندي. ما قلت لهمش نولي رئيس، جندي، جندي معاكم، ديروا les rôles معاكم، نولي نلعب معاكم، نولي نحامي معاكم، نولي نزيقي في الناس ليكم. خوكم انا نسكن غير هنا في المديه، بيناتنا 13 دقيقة. ال groupe تاع البليده شكون هذايا؟ انت من شي صاحبي تكبر بينهم، شكون هذايا؟ ارواح سيد احمد يا خويا نحكي معاك يا خويا، واش بيه؟ ارواح جست تحريش عفور تاع نصرت، شبعت ذل مع تاع البليده، شبعت ذل. قود هذايا، اسمع تحوس على pub، ال pub حيديرها الاخر مهبول تايا، واش بيه هذايا يا قتشي؟ شبعت بوخ صاحبي. جبت روحي من ال groupe تاع البليده، رحت لل groupe تاع وهران، خاطش كان électricité. رحت لل groupe تاع وهران، ال groupe تاع وهران قلت هذيك هي نقود لهم شوية هكذا، بالك يولوا يحبوني، ونضحك معاهم، نولي صاحبهم، نولي نخدم معاهم les vidéos، ونكتب معاهم. كرهت وحدي، خصني صاحبي في ال domaine. راك معايا؟ ايه كي راك داير غاية؟ ايه لا لا رقد الهيم قود هذا هو. زدت تعنصرت فوق، زدت تعنصرت، زدت تعنصرت fort في وهران. قلت روح ل Alger، معليش نروح لل capitale منا. منين انت العزيز؟ واش قلت؟ وين تسكن انت اخو؟ في المدية. والله شحال راهي عندكم الساعة في المدية؟ ما ماكش بعيد، غير هنايا برك. قول والله يا خو نسقسيك، نتوما كي تصلوا ل Alger ولا لمكة؟ الاخرى برك خو. شفت كي تصب الشتا في Alger نتوما ترموا الماء في الكودرون. بصح علاش راك زعفان؟ واش بيه هذا خو؟ نضحكوا normal يا خو. ضحك هذا، ضحك هذا خو، تضحك. لا لا جيت بوطي. يا تكستور يا تيراكس تا طحان انت، والله غير طحان يا تيراكس. وانت Algérois تكون من جهة لوساندي، هذوك اللي عنصروا مليح لوساندي. انت راك راني نشم في التعنصير فيك يا تيراكس. لو كان ما جيتش كان راني في المدينة خريت عليا تيراكس انت. راك شايف؟ شايف صاحبي؟ صوتيت في l'Algérie، استحملتهم. Bon les Algérois خلويين malgré فيهم التعنصير هذا، بصح خلويين يا خو. شغل surtout ال marché عندهم، التلفازة عندهم développée مع les Algérois بزاف développée، malgré عندهم هذاك القصره تاع التعنصير، بصح ال marché عندهم sont classe les Algérois خو. Les Algérois classe، j'adore. بالطبع نهضرو الصراحة صاحبي، نهضرو الصراحة. خير من بليده وهران. أتي شكون هذايا؟ هذايا شكون؟ حاب نعرف حاجة برك، هذا شكون هذايا؟ فاهم؟ Les Algérois malgré بصح ما موش مسموم l'Algérois، موش مسموم، فاهم؟ موش مسموم l'Algérois، الصراحة تقال. هيا كي تعنصرت من ومن ومن، فاهم؟ تعنصرت مع البليده ومع وهران ومع Alger. خواني نحكي على les influenceurs، مانيش نحكي على الشعب، نحكي على les influenceurs، نحكي expérience تاعي خو. بالك كاش واحد يدير capture سيد احمد يطعن في ولاية ولاية ولاية. انا نحكو expérience جازت وخلاص، الحمد لله فريناها صاي. هنا قلت انايا نبني قلعه، انا نبني ال complot، انا نبني ال complot، انا نبني complot. خلينا من الشعب، خلينا من les influenceurs. دوك انا نبني complot وحدي، نحوس على appartement نكريها ونجيب فيها جنود، وذوك الجنود يكونوا زواوله ونتهلا فيهم ونخدم معاهم en groupe. Parce que صاحبي كي تكون influenceur في البلاد ولا تكون un personnage public وراك حاب تخدم professionnel، لازم تكون une équipe. سيد احمد ماهوش سيد احمد، سيد احمد لازم له une équipe تاكل معاه الخبز كاع. لازم اللي يروح ينيغوسي على les projets، لازم لي مونطيلو les vidéos، لازم واحد يكتب معاه، لازم واحد يتورني معاه، لازم واحد يوري له les plans وين يروح، لازم واحد يصورو. L'artiste c'est pas une personne، c'est un produit اللي ياكلو به واحد l'équipe complète، ياكلو به الخبز. سول كينغ، طراب كينغ، هادو les artistes هادو ماهمش واحد، ماهوش واحد، راهو groupe كبير. علاش نبيل عسلي خطره سقساوه قالوا له est-ce que تعتبر روحك numéro un؟ قال لا لا، قالوا له انا une équipe، نبيل عسلي une équipe، فاهم؟ صح، انا خصني une équipe، انا ما نقدرش نروح négocier comme un créateur ونروح نخدم comme un créateur، خصني une équipe اللي تكون معايا، راك فاهم؟ ما لقيت واحد مسكي كذا. ما لقيت واحد مسكي كذا. زوالي عنده 8 plus مكسر، يضحكني. ما يضحكش بصح يضحكني، شغل حسيت فيه عنده un fond blanc. حكمتو، ارواح واش صاحبي، يا ça va سي جحمة، درت شيا ها؟ واش خاصك صاحبي؟ شريت له تليفون iPhone 13 Pro Max وكريت له داري. تروح مرحبا بك. دخلتهم لداري، دخلتهم لداري، يا يما يا يما يا يما، كلاو ملحي سمية، كلاو ملحي. كلاو ملحي. شريت له تليفون iPhone 13 Pro Max، قال لي حاب نولي نستريمي. شريت له PC gamer يدير واحد 40 مليون، قال لي حاب نفواياجي. خلصت له voyage لماليزيا ب20 مليون. من بعد كي خلصت له ال voyage ب20 مليون راطا ال vol، عاود خلصت له البي لماليزيا، عاود خلصت له البي لماليزيا ب23 مليون. زدت خلصت له البي تاع الماريكان. No way. I swear to God, man. I swear to God. سيدي أحمد كي تكون مابونيه فيه الفايدة، ما أدراك سيدي أحمد يحبك. سيدي أحمد كي تكون مابونيه برك فيه الفايدة، ما أدراك هو يحبك. بابا سيدو لا تبنيته الطفل، أقسم بالله لا تبنيته، أقسم لك بالله والله غير تبنيته والله. مقودة خو، ما يهمنيش أنا، أنا هنا باش تعرف le problème تاعي ماهوش دراهم، ال problème تاعي خصني صاحب، خصني واحد ما يدورش عليا يا خو، خصني واحد يلعب معايا في الفريق، صديق، ماشي خصني واحد، خصني صديق، راك فاهم؟ من الله غالب صاحبي، قودة هيا ثماك خلاص. هذاك هو الطلقة التالية، نعاودو groupe تاع بليدة، ومن بعد ال groupe تاع Alger، ومن بعد ال groupe تاع وهران، ومن بعد صاحب مسكي كذا، ومن بعد خلاص خلينا كاع. والله راني وحديني bien خو، راني وحديني bien. حبيت نحكي لك هاد الحكاية صاحبي، ما تخافش من الوحدة خو، ما تخافش من الوحدة، normal صاحبي، أقسم بالله الوحدة مرة، بصح الدواء مر، الدواء مر والله. شفت نهار اللي نكونوا صغار يماك تجي لك تقول لك اشرب اشرب احتبع، ما عجبنيش ماهوش بنين، اشرب بنين، اضرب اشرب هذاك الدواء. هاي ليك صاحبي، عام غربة، هاي داري، PC كواغطي، طوموبيلتي، l'anglais تاعي، مزيدش.